السلام عليكم اخواني المشاهدين كاع كامل اللي راهم يشاهدوا فيا. بسم الله على بركة الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيب الله. هذه اليوم عندنا دابا هنايا راه عندنا باجو، هذا هاي هنايا هذا الباجو في الكوشة غادي نديروه au four. راني نقيته مليح، شوف نقيته كامل، قلعته كامل هذو les écailles تاعه. هيا دوك غادي نوجدوا الوصفة للزوجة، غادي نوجدوا. شوفوا هنا غادي كاع نبيكيها بالثوم، راني حط نقيت الثوم، ديروا واحد 3 سنات هكذا. نبيكيهم كاع parce que رانا دايرين تانيك في ال plat شوية. Voilà نجيب موس واحد اخر شوية باش يدخل لي. نوجدو plat تاعنا هوالا رانا وجدناه. هذا درنا بصل، درنا شوية زيت من تحت، زدنا بصله درناها en rondelles، زدنا بطاطا en rondelles تانيك، وزدنا طوماطيس en rondelles. ها هي لا كامل هادو نديروهم. دوك نديرو وريقه تاع رند معاها، ساهل ماهل. نعاود نوريكم ان شاء الله، نوريكم الباقي تاع المكونات. مع العلم ان السمك يحب الثوم. درنا وريقه تاع النعناع الرند هنايا. هنا دوك نفوتو les épices. Les épices تاعنا هما عندنا السكنجبير، عندنا الكمون، فلفل الاحمر الكحل، شوية كركم، الملح والفلفله حمراء. هنا تنجموا هاد les épices تقدو تخلطوهم كاع مع بعض مع شوية تاع زيت، وتمسحوا كامل الحوته هكا من الفوق ومن الداخل. انا حبيت هاد الطريقة، كل خطره نوريكم طريقه. هاو فلفل الاحمر هذا يعطينا نكهة مليحة. ندوروها تاني، نعاودو نفس الطريقة تاني. الملح، شوية كركم، فلفل كحل، كمون، سكنجبير، هذا فلفل ماشي حار حلو هذا. شوية معدنوس، انا معدنوس ما عنديش، درت هنايا شوية قزبر. باش الذوق باش كيولي شباب. عفوا. هاي السمكة تاعنا راهي واجدة. هنا راه تاعنا. بسم الله. Voilà. فاصل ونعاودو نولو ان شاء الله. الطريقة الاخيرة، ندو في bol ولا حاجة وعاء اللي كاين شوية ماء حلو، نديرو الاولى كما قلت لكم سابق، ما عنديش انا معدنوس، ندير انايا شوية تاع القزبر، واحد القيس زوج مغارف هكذا. نبدا ان شاء الله بالفلفل الاحمر الحلو، هذا فلفل احمر حلو ماشي الحار، اللي يبغي يدير الحار يدير الحار. زوج مغارف، غاد مغرف صغيرة تاع قهوة. تحبوا ديروا الحار، اللي عندهم دراري ما ياكلوش الحار. شوية سكنجبير، نفس التوابل اللي درناهم في السمكة. هايلا هنايا كركم تاني نفس التوابل غادي نديروهم في هذا الماء هذا. فلفل اسود حرور، هذا تاني الكمون، ملح، نخلط مليح. هنا ما نديروش الزيت، درنا الزيت هنا في البلا. ها ولا نوريكم كامل الطريقة كاع. ها ولا نكبو هنايا هذاك الماء اللي درناه. Voilà. هنا رانا انتهينا من هاد الطبق تاع السمكة تاع ال four. دوك غادي نشعلو ال four تاعنا 180 درجه، ونديرو على نار مهيله ان شاء الله. ومن بعد نوريكم الطريقة اللي تسبق من بعد. هنا شوفوا بعد ما كملنا كامل، درنا داك la sauce تاعنا تاع الماء، ودرنا les épices تاعنا. غادي نجيبو واحد حار نقبوه كيما هكذا، ونديروه غير منا ولا منا. اللي عندها دراري ولا اللي ما يكونش حار ما كان له يديره، هذا c'est facultatif. و bien sûr نكملوه مع هذا القارص هذا، voilà الليم. غادي يعطينا نكهة مليحة. الحوت بروحه يبغي الليم. دوك شنو غادي نديرو، غادي ندخلوها في ال four. راني حميت ال four تاعي على 180 قلت لكم درجه. ندخلو الحوت تاعنا في الكوشة، ومن بعد المشاهدين بعد ما دخلتها غير شوية واحد 3 minutes هكذا في ال four، نجيبو الوقت الطهي تاعنا ونغطوه، ما نخلوش هكذا، انا غير باش شوية داخله الحمان نغطوه كامل هكا. تبغوا ديروا الومنيوم ديروا الومنيوم. هنا نشوف انا بغوا نتفاداو شوية من هذا الالومنيوم، انا je préfère هذا ورق الطهي خير. هيا من بعد ان شاء الله نتلاقوا ان شاء الله مع في الطبق ان شاء الله نشوفوه. ها ولا اخواني المشاهدين اللي راهم يشاهدوا كامل فيا، ها ولا راه ال plat تاعنا واجد، ها الحوت تاعنا راه واجد، شوفوا كيفاش طاب، ها البطاطا تاعنا واجدة، وبقات شوية صوص. لازم نخلو شوية هاد la sauce باش واحد شوية يغمس فيها، تجي sauce réduite. ها ولا اخواني المشاهدين، بعد ما طيبنا دخلناه في ال four على 180 درجه. رانا طيبنا الحوت تاعنا، ها ولا راه واجد. نوريكم هنا باش تشوفوا ولا السمكة تاعنا راهي دخلت كاع فيها الخدمي. هاي البطاطا تاعنا، طوماطيس الحار. وهنايا خلينا شوية مرقه، درنا واحد ال bol تاع الماء باش درنا المرقه، تقعدنا شوية مرقه هكا باش شوية نقعدو نغمسو شوية. voilà ها حامي. هنا غادي نغيركم شوية، سمحوا لي بالك كاين لي مريض تاني، كاين لي سمحوا لي، ماذا بيا كون نطيب ونعطيكم تذوقوا منه. سمحوا لي، حنا غير باش نوريكم الوصفة كيفاش دايرة هكا. اللي تكون عندها حوته سمكة كيما هكا pageot ولا اي نوع من السمك ديرها هكا، حاجة ساهله مهله، ما فيها لا بروتوكولات لا والو. شوف البطاطا والطوماطيس والحار والليم والتوابل هذوك تاع الحوت راهم باينين. من بعد نوريهم لكم في الصحن تاع التقديم. هي normalement كي تكون عائلة تاكلوا كيما هكا في هاد ال plat، كناكلو كل واحد يحط على حساب شا ياكل. هيا ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله، وتجربوها ان شاء الله وتعجبكم ان شاء الله كاع الجميع ان شاء الله. وديروا لي في ال commentaire، شوفوا لا عجبتكم ولا ما عجبتكمش ولا عادي. اللي ما تعجبش حاجة انا ما نزعفش، normal. السلام عليكم. دروك ها ولا الطبق تاعنا راه واجد، ان شاء الله يكون عجبكم ان شاء الله. جربوه وما تندموش عليه. هذا هو plat كيما نقولوا حنايا économique، ساهل، ما فيش بزاف المكونات، بطاطا وفيه الطوماطيس والبصله والتوابل تاع السمك. اللي تعجبه ان شاء الله ي commenter لي ان شاء الله، نتلاقاو في الملتقى اخر ان شاء الله، وفي ان شاء الله وصفه اخرى ان شاء الله يا ربي.